هذه. هذا ما راح نوريه الحين في ال social media، عنده يومه، يوم خاص. حي. حسون هذيك سلسلة تهبل اللي فيها قلب. حسون جيب سلسلة اللي فيها قلب نوريه لهم. راني live. لا ادخل بحساب المحل واكتب comment عشان يلا اعمل له واثبته. حسون مش حتجيب لي هدية في عرس؟ اني اكبر هديه. لا لا لا، هدية في عرس لازم تجيب لي هدية ذهب. يلا. ما تجيبليش هدية؟ قال لك السيد تاعي تاع الجزائر عمل لي هدية، يقول لك السيغي تاعها تاع اي عشان اعمل لك هديه مال عرسك. كم عرسك؟ اروح نقول، اروح نقول. ها عندكم شوفوا اكتب. okay شكتب. يا اخي وطي الصوت، اكتب اي شيء عشان اثبت التعليق. اهلا، وش راكم؟ c'est au 119 boulevard de Magenta. ما طلع لي تعليق للحين. دوك نثبت لكم اسم ثبت لكم حساب le bijoutier. ها هو جاي في 119 boulevard de Magenta. قرعاجة تموت على التقرعيج خيتك. شوفوا حبوبات، راه قريب عيد الحب مدام، من دركا كولي له راسو على هذا الشيء. لويزات صغار خلاع هذوك، شوفوا كيفاش باهيين. حسون شفتي هذوك الليرات الكبار؟ l'Autriche مش ليرة، l'Autriche عرفتيها؟ لا والله l'Autriche ما اعرفها. ايه كيف صاير هذا؟ لا هذوك اللي صمدوهم. اي موجودين؟ فين ما نشوف. الاسبوع الجاي اجيب لك 10؟ لا تاع 10 هاي يقول لك هذه لاباس عليها، زيدوا يدخلوا يسرقوني. شوفوا وكتاجي حبوباتي عنده عندهم محل هنا في باريس وعندهم محل في بلجيكا. ها هو المحل تاعهم اللي في باريس، نثبت لكم التعليق. ها هو bijouterie تويني باريس. شوف شوفي لي مدام، وعندك فيه زوج مقاسات، تحبي تزيريه كيما هكا ولا تحبي تلبسيه واسع، يعني على حسب الوحدة ويدها. اصبروا نجرب لكم. كيما عنده داك الذهب الصغير، كيما عنده الذهب الكبير، كيما عنده الهم كل، الهم كل تلقاو عنده يوصل لاوروبا كاملة. شوفوا المسايل و 21 carats مشيت صغير يهبلوا هذا. ما كنت لقيتهم في قطر حبيت نشري منهم. تكال وحده vraiment حابة تخبي دراهمها، يوصل اوروبا كاملة، اوروبا كاملة، اوروبا كاملة يوصل. عندهم محل هنا في باريس، ها هو حساب المحل 119 boulevard de Magenta، وعندهم محل في بلجيكا. okay شباب بزاف، شتي هادو تقال. صبروا نمرضكم، حسون نشيل هادوما عشان ما نتخربط. شوف راكم واجدين. شوفوا هادي تهبل في توصيل بريطانيا. اي في توصيل بريطانيا. نثبت لكم اسم المحل، دقيقة دقيقة برك. هو حسابهم في التيك توك، كبسوا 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 بارطاجوا live كبسوا. هاو حسابهم في التيك توك bijouterie تويني باري. شوفوا cute. اصبر نوريهم هادي. شوفي يا مدام، فاتورتي طارت. شوف هادي ما تزيديش في يدك، ما تقولي لي حاجة les Van Cleef راهم عنده c'est où Belgique. وين في بلجيكا حسن؟ انفيرس وبروكسل. بين انفيرس. عندهم في انفيرس وعندهم في بروكسل. okay اكتبي تويني، تويني bijouterie تويني انفيرس، يخرج لك في جوجل. و bijoutier تويني بروكسل يخرج لك، وعندهم بعد في باريس. شو ما شاء الله. هاو حسابهم على التيك توك، ضيفوهم le prix. حبيبتي ما نقدرش نعطيك les prix، لازم يوزن كل حاجة يوزنها باه يعطيك les prix تاعها. حابة les prix اروحوا لهم للحانوت، يوصلوا لاوروبا كاملة او اكتبوا لهم على حسابهم في الانستغرام. حسون تريبونديو في الانستغرام. oui. بارطاجيت لكم اسم الانستغرام تاعهم في الفيديو، درك نزلتها كتبت لكم اسم الانستغرام تاعهم. هذا وريته نحطهم لك هنا. شيلو شوفوا هذا البنات، شوف شوف هذا ما تشري لي، شوفي العرس ما تشري لي معاه والو، وحده في يدك للاعراس، وحده يهبل وعيار 21 البنات. تشوفوا الخواتم تاع الزواجات، انا الخاتم تاع عرسي راه من عنده. voilà هادو واش من ماركة؟ خلي يشوفون. ما بعرف. شوفوا هادو كي قشور الحوت، هذيك المحازمه تاع بكري تاع قشور الحوت. اصبروا نثبت لكم حسابهم في الانستغرام في التيك توك. ها ضيفوهم يا جماعة في التيك توك ودخلوا شوفوا. عرسك الخامس هي بصحتي، لا هذا Tigre Noir، هذا عرسي الثالث بصحتي. تساليني او تسالني، ها وياك حلال ماشي حرام قدام ربي وعباده ونتزوجوا. وين راه العيب في الموضوع؟ خليهم ما وريتهمش حسون، ليش شلتيهم؟ شوفوا ديك ال gourmette، ولا تحبوا نتوما وحده تروح دير الحرام؟ تفضلوا وحده دير الحرام او تتزوج بالحلال، ما فهمتش. هاي ال gourmette تاعي تاع لويز كل ما نلبسها تهبلوني عليها. هذا راه عيار 21، عيار 21. ها هو حسابهم في تيك توك، ديروا لهم abonner. شوفوا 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 شوفي يا مدام، نوري لهم هذا. شوفوا دوك les bracelets، شوفوا الجمال في الجمال وخفاف هذوما. Livraison en Allemagne، oui يديروا la livraison en Allemagne، يديروا لاوروبا كاملة. نزيد نثبت لكم هاو حسابهم في التيك توك، ديروا لهم abonner يا جماعة. هاو حسابهم. OK شوف les Van Cleef هادو تاني عندهم الالوان كلها. كنت راح نقول لك راني جبت سكرت. شوفوا هذه تاع لويز هبل. ننسى غير هذا عراقي حبيبتي. شوف عراقيين واحد ما ينافسهم في الذهب كاش. شو هذوك الفيديوهات اللي نبارطاجيهم لك في الانستغرام، محلات اللي عندكم في العراق ويا عندهم واحد الذهب، سامحوني مش normal. شوفوا ها هاي الميسيكا عندهم في الصغيرة مليحة لكل يوم. تيفاني دخت سامحوني. ها عنده تاني les boucles d'oreilles تاعها في ال noir، عنده les Van Cleef هادوما الالوان كلها عنده بسم الله ما شاء الله. يعني ها خاتم عرسي. C'est où 119 boulevard de Magenta. 119 boulevard de Magenta. D'accord, العنوان تاعو 119 boulevard de Magenta Paris 19e. ها هو حسابهم في التيك توك يا جماعة، ديروا لهم abonner. شوفوا les gourmettes تاع les Van Cleef، عنده الصغار عنده الكبار عنده، مرحبا بكم كل les gourmettes نتاع ال Van Cleef. وراه يوصل عنده طقم الاسد، عنده الحيوانات. هادو فيهم حسون يوصل الاوروبا كاملة. Bottega عنده les bracelets تاع Bottega، عنده كلشي كلشي كلشي. هاو تحبوا تكونتاكتيوهم كونتاكتيوهم في الانستغرام، انا راني بارطاجيت لكم اسم الانستغرام تاعهم او اخر فيديو بارطاجيتها لهنا في التيك توك، بارطاجيت لكم اسم الانستغرام. يهبلوا يهبلوا هي يهبلوا. نوريكم واحد ال bracelet هبلني هبلني هبلني. شوفوا ديك السلسلة. حسون يعطيني هذاك ال bracelet تاع الدبدوب وتاع البوتيغا اللي قستو قبيله، هاي هذاك الدبدوب والبوتيغا اللي قستو قبيله. شوفوني يا عمري يا عمري، هذا مقاس كم؟ هذا مقاس كم؟ مقاس 18. لا هذا عيار 18. شوفوا شوفوا، thank you حبيبتي. ها هو le compte تاع تيك توك تاعهم، دوك نعاود épingler commentaire، ديروا لهم abonner. Merci ma chérie. اصبروا ما لقيتش ال commentaire. لا اله الا الله محمد رسول الله. Okay خلاص thank you. شوفوا هاك bracelet، شوفوا bracelet cute. حسون مقاس 16. حسون حسون راه كاين بنات ضعاف. حسون هطلب، راه ماشي كلنا اتدلل والله. شوف شحال السلسلة تاع تيفاني، je sais pas حبيبتي، contactيهم في الانستغرام يعطيوك الاسعار. ها هو le bracelet كي تاع بوتيغا هذاك، هاي américain. Merci RPP ma chérie. عندك سلسلة américain américain. حاول خاطري نوريهولهم ولكن لا، يلا خليه يوم العرس. لا لا خليه في خليه فيديو. بعد ايام، شوف يوم وخلاص. أه؟ يستاهلون. شوفيهم. لا لا خلاص يعطوني بعين. لا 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 لا. اذا ما تزوجتي انا اخذك. قال لي ما تزوجتيش نزوج بك، اكتبها لك اكتبها لك. واش بيه فمك دارت لي bouton de fièvre. ورينا خاتم زواجك، ها تشوفوا يوم العرس. ما طلع لي تعليق. Okay احلى روسيا. ها هو حسابهم على تيك توك، ضيفوهم يوصلوا لاوروبا كما ان شاء الله. بس مغي ان شاء الله ان شاء الله ما chérie. Du coup ها هو حسابهم في تيك توك، يوصلوا لاوروبا كامله. عندهم هذا المحل في باريس، bijouterie تويني باريس. عندهم bijouterie تويني بلجيك وفي انفيرس. Elle va se marier avec un Algérien ou pas? Ça te regarde pas. حسون اعطيني هذوك les bracelets نوريهم لك. ياهم. Aussi Bruxelles, oui. Bruxelles ou Anvers, oui. À Paris, c'est quoi l'adresse? L'adresse à Paris, c'est 119 boulevard de Magenta, Paris 19e. والله البنات دراهمكم على الأقل يعني تحطوهم في حاجة تستاهل. شوفوا يهبل. Les Van Cleef عنده، خيري واختاري يا مدام، خيري واختاري. عنده les Van Cleef، عنده كل شيء بسم الله ما شاء الله. ايوه هذا تحفه، هي حتى هذا تحفه وراه يوصل اوروبا كامله. L'adresse اكتب تعليق please حسن عشان نثبت التعليق مرتين عشان يضيفوه. واختيه العرس c'est de l'or, oui bien sûr c'est de l'or ma chérie. 119 le bracelet. Merci. Merci RRR ma chérie. Magnifique. عندهم الهم الكل. شوفي انا كي ندخل هنا قلبي يضرني، لا استطيع. انا اللي حابش وين ما طلع لي شيء. ايش كتبت؟ ايش كتبت؟ العنوان ما طلع لي. Okay okay. لا okay ها هو العنوان تاعهم في باريس. كوكي يا منى، كوكي يا منى. شوف عنده حتى les trucs pour enfants. 119 boulevard de Magenta Paris, oui. هذا sauf تحطي هذه في يدك خير من تروحي تفزدي دراهمك عند سيفورا. يا وجه سيفورا، سمعتيني؟ نوضوا ديروا الراي انت وياها. هذه تشريها كيما نقولوا اليوم، هذه نعطيكم غير هكاك سعر على النيه، تشريها مثلا ب 1000 اورو، العام الجاي تبيعها ب 2000 اورو. مدام عارفوا وين تحطوا دراهم. C'est dans le 10e, oui, c'est boulevard Magenta. شوف شوف، يهبلوا يهبلوا، هذا يهبل. طلع لي هذوك تاع الاطفال. شوف اللي يحبوا يقلشوا ولادهم تاني، عندك l'anniversaire تاع بنت صاحبتك. ها شوف، انا مايفا لازم نعاود نشري لها les bracelets كل، parce que نهار لي كومبرولاوني سرقوا لها كلشي مسكينه. Voilà. بس انا عايز انزل. بس انا عايز انزل. شوف شوفوا كيفاش cute، يبان plaqué parce que انتي ماما الحنانه موالفه تلبسي ال plaqué. هذا عيار 21 يا الكافيه، انتي موالفه بعيار 14. هذاك الخرده تاع Histoire d'Or، يا وجه الخرده يا وجه الفقر، انتي موالفه بهذاك الشيء. اما هذا يا ماما الحنانه راهو عيار 21 وعيار 22، هذا يفهموا له ناسو. وكاين عيار 18. انتي قعدي في ال plaqué or وقعدي في l'acier inoxydable وفي عيار 14. خلي هاد الشيء لمواليه. حسون بقول لك شيء والله ما راح تصدقني. شفت يوم طرشت لك صورة الخاتم الزواج، ايش قالت لي؟ قالت لي هاي ذهب ابيض بس عيار 21. والله ما كنت ادري انه ما كنت ادري انه مادة هذه ويغطوها، ما كنت ادري. في 21 الذهب الابيض la bague تاع العرس تاعي انا اللي شريتها. لا لا غطيته. عيار 21 ذهب ابيض عيار 21. ما كنتش عبالي يوصل الاوروبا كاملة. OK درك غير نروح نبارطاجي لكم في الانستغرام، ال compte تاع الانستغرام تاعو هذا live نسجلو نحط لكم في قناتي تاع اليوتيوب. عمري عمري عمري. وها هو ال compte تاع تيك توك تاعو بارطاجيته لكم. وبصحتكم بصحتكم بصحتكم، حطوا دراهمكم في الذهب، تفزدوش دراهمكم. سمعتوني؟ مادامكم صغار انفيستيو في الذهب، غدوه كي تحتاجي حاجة تبيعي هذيك الحاجة تاع الذهب تاعك وديري. Merci ار ma chérie. والله تحتاجي تشري طوموبيل تبيعي هذيك الحاجة الذهب وتشري طوموبيل. تحتاجي تبني دار تبيعي وتبني، ما تمديش يدك وما تطلبيش الناس. فهمتوني؟ حطوا درهمكم في الذهب. Bisous, à ce soir.